اهلا وسهلا البنات، نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. رجعت معكم في الجزء الثاني من القصة ديالنا. كاع اللي غادي يكون سمع الجزء الاول غادي يكون متشوق باش يسمع الجزء الثاني. المهم ما نزيدش نطول عليكم، خليكم معايا. ايوا المهم مشات ايام وجات الايام وانا صابره وكنقول على وجه ولدي وكنفوت هادي ونفوت هادي. صافي حتى ما بقيت قديت نصبر، كنت عواله نطلق. صافي بديت كنهضر غير مع امي ونقول لها، كتقول لي بنيتي واش غادي نقول لك، فين بغيتي تجي تيتمي ولدك وباه كاين، غير زيدي صبري غير زيدي صبري، دابا ربي يهديه دابا ربي يرد به. المهم البنات صافي كرهتو، وليت كنكرهو، عرفتي راه صفة خايبة، وليت كنكرهو. ولكن اش غادي ديري، ما عندك ما غادي ديري. عرفتي كيجي داخل كيدخل الوليد ديك، عرفتي الولد راه تبارك الله كبر، كيدخل له ديك الضوينينه الصغيرة شي بعض المرات وجايبها ملصقها في يديه ومكمشها وتقول عليك شنو راه جايب لنا واحد الحالة، راه ما كان ما نقول لكم. ايوا صافي تزاد عندي الوليد الثاني، اش غادي ندير؟ صافي انا صابره صابره، بعدا على الاقل نصبر على وليداتي. الولد الاول ما بغيتوش وكتبوا الله، ولكن من بعد صافي قلت نولد وليداتي. العذاب كاين، المهم راكم عارفين اللي كاين، قلت دبر راس، المهم اني عايشه دبر راسو وصافي. وبقينا عايشين. توفى الوالد ديالي مسكين الله يرحمه. الوالدة ديالي مشات سكنات مع خوتي الولاد، مع عندي 4 ديال خوتي ذكوره، انا هي البنت في وسط منهم. قالوا لها خوتي تلقي الكرا، بقات عايشه مع خوتي، كتمشي من هذا لهذا مسكينه. كنبقى نعاود لها، كتقول لي بنتي كاع ما بغيتكش تجي وانتيا ودار باك كاينه، حيت كنا غير كاريين طلقوا الكرا صافي وداوها لعندهم. عساك دابا غادي تجي لدار خوتك، حتى انا راني غير مسلكه مع العرايس صافي، حيت كنقول لها صافي انا غادي نجي اخر مرة. وكنت تزاد عندي الوليد الثاني وزدت بنيه وزدت ثاني وليد. المهم وانا مدوزه المعاناة والعذاب، ولادي مساكن مكرفصين، ما شايفين زعما بزاف د الحاجات، ما شابعين في كرشهم، عرفتي داك الشيء حدو قدو. واحد الحالة دوز علينا واحد العذاب، زعما راني ما سامحالوش، انا تنقولها ما سامحالوش، حسبي الله ونعم الوكيل. عرفتي ولادي شي خطره كيمشيو بالسبرديلات مقطعين، عرفتو شي تيشورتات شي بعض المرات كيلبسوا مكحطين، عرفتي المحفظة كيقول لك دوز عامين، حيت كبروا الوليدات وكبرنا في دوك المعاناة، ولاو عارفين باهم ولاو حافظينو. اش غادي نقول لكم، زعما غير كيصبروا فيا، ماما غير صبري ماما. كبروا الوليدات وكبرنا في ديك المعاناة وكبرنا في داك الهم، ماشي كبروا ولكن المهم الولد الكبير راه عنده 17 عام. هادشي اللي كنعاود لكم فاش غادي توقع واحد الحاجة، واحد يعني واحد سبحان الله جات واحد داكشي ديال الله كيبقى ديال الله، ولكن راه ربي راه واخا هكاك راه يمهل ولا يهمل. صافي الولد الكبير 17 عام، الوليد الاخر شي مورا شي راكم عارفين. المهم بقينا غاديين وبقينا عايشين. صافي حتى لواحد النهار جابوه من الخدمة طايح. ونسيت لكم البنات راه بنا الدار وبنا واحد لالا دار كيفاش دايرة وداير دار كيدير يعني باقي كيكمل فيها. عرفتوا البنات راه الدار راه الهونغار ماشي دار، الفوقي السفلي والفوقي السفلي كان فيناه وقادو رحنا له، وصراحة كان زوين يعني دار دويره زوينة. ولكن قال لك وشوفي دابا الدار، وشوفي الدار كانت عندنا زوينة وكان كيبني في الفوقي عاوتاني. قلت له بغينا هذا الفوقي بارك علينا غير السفلي، مع اصلا كان كبير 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 يعني دار البيوت ودار اش بغينا هذا الشيء، لا انا خصني ندير الفوقي باش نكري السفلي ونطلعوا للفوقي، لا انا. وحنايا البنات حالتنا حاله، واحد الجلال كنلبس واحد الحالة واحد التبهديله، حتى ولينا معروفين في هذيك الحومه بواحد التبهديل بواحد الحالة ما كان ما نقول لكم. ايوا كما قلت لكم جابوه من الخدمة، عرفتي ملوي حالته حاله طايح. جابوا واحد صاحبو، نوض نديك للطبيب، لا راه غير ضربتني الشمس ودابا نولي بخير. وهو كيحسب في داك الصريف وواحد الحالة باش يعطيني زعما نخرج نجيب له هكايا، قال لك راه كيحس براسو كيحرقو وداك الشيء باش نجيب له. قال له صاحبي انا نمشي نجيب لك الدواء دابا، غير نوض تمشي للطبيب باش تعرف اش كاين، حيت صافي راه غيب لهم وفيقوه وجابوا صاحبو. صافي مشى السيد في حالاته، شرب غير هكا داك الشيء غير الاخر الكينه ديال الراس باش يهدى عليه راسو. صافي درت له شي شوية د الحامض، المهم راكم عارفين. صافي فات ديك الليلة، الصباح تاني مشى لخدمته. صافي بقى داك الشيء راجع غير اللور، كيتشكى بالراس، كيتشكى بصحته، كيتشكى هو راجع غير اللور. يا هذا الراجل نوض تمشي للطبيب، شوف غير اش عندك، راه تنكبروا فربما يكون السكر، يكون tension، يكون هادي يكون هادي، اشوف صحتك. لا لا لا، لا، ما عندي والو، ما بيا والو، راه غير صافي، غير الشمس، غير دابا الحال بدا تيسخون، غير كدا غير هادي. المهم غير كيدخل ويخرج في الهضرة باش ما يخسرش الدرهم. ايوا باش ما نطولش عليكم البنات، المهم توصلت فيه يعني الحالة نيت صافي ما قادش يهز الراس، هزيناه ديناه للطبيب، عطاه دهكه ديال التحاليل، ولا شاد التحاليل ولاش. قلت له سيدي دير التحاليل ودير خير في راسك، وراه شوف انت راك غادي في شي طريق اللي ماشي هي هذيك. المهم من بعد دوك التحاليل ومن بعد داكشي كيكتشف الراجل بان عنده سرطان، اي وسرطان عافانا الله وعافاكم في الراس البنات. عرفتوا اش غادي نقول لكم؟ وتصدم وكيضرب في راسو وكيبكي وكيغوت وكيتمرغ لدرجة انا خلعني، بقيت غير كنشد فيه كنقول له اتقى الله، كلشي ديال الله، ربي الحمد لله اللي جات من عند الله مرحبا، انا مريض، انا غادي نموت. واش خاف يموت ويخلي فلوسو ويخلي؟ عرفتي راه واحد الحالة، انا ما نكذبش عليكم، ما نكذبش عليكم، عيبي هذا، ما غاديش نقول لكم بقى فيا واحد شي شوية حيت شفتو هكا كيبكي وهذا، ولكن الداخل ديالي ما تشويتش بزاف باش ما نكونش كذابه. هادشي اللي عطى الله، ماشي تحرقت زعما ولا بحال زعما، حيت اصلا راه وليت كنكرهو، راه غير عايشه على قبل ولادي، ما عندي فين نديهم. بقى كيجبد في الفلوس، دير هاد التحاليل، دير هاد السكانير، بحال الا ولا كاع بغى ينسى الفلوس، بقى غير تابع هذا اش كيقول له، هذا كيصيفطو لهذا، خصو يدير الحصص، خصو يدير هادي. كانوا قالوا له واش ما كنتيش كتحس بشي اعراض، هادشي راه عندك شوية ماشي جديد. كيقول لهم لا وانا غير راسي وانا كذا. دابا كان كيقول غير هادي غير هادي غير هادي وغير كيدفع. المهم بقاو عليه، صيفط من هادي صيفط من هادي. المهم مرة كنمشي معاه، مرة كيمشي معاه صاحبو واحد السيد معاه في الخدمة. المهم بقات والسيد غادي وراجع للور وحالته حاله، جا والديه. المهم دازت ايام صعيبة شي شوية، ولكن باش نقول لكم انا كنت محروقة عليه، كنقول يا ربي واش قلبي كحل كاع لهاد الدرجة باش ما حسيتش بانني زعما تحرقت. راه تيبقى راجلي وبين ولادي، ولكن كنقول العذاب اللي دوز عليا ما عمري ما ننسى. اي ما كان كيضربني، ما كان كيسبني، ما كان، ولكن كان مدوز علينا اكثر، مجوعنا. كان بامكانه يعيش حياة زوينة، لاش هاد الجوع ولاش هاد خبي الفلوس ولاش. شوفي اللي في رزقك غادي توصليه واللي مكتبك غادي توصليه. وكان غير برعنا وعيش دوك الوليدات مساكن، ولاد من يعني راه خدمته زوينة وتيخرجوا بشي صبابط مساكن، محرومين من اللعب، محرومين الدراري. وكاينين الناس بساط كتشوفي شاري لولدو بيسكليت، شاري له trottinette، كيديوهم لهنا كيخرجوهم. حنا ما كاينش، لدرجة ولينا معروفين وولادي كيقطعوا فيا وقلبي كيتقطع عليهم. البنية بغات مسكينه تخرج، بغات تشري، بغات اللعب، بغات، عرفتوا واش غنقول لكم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ايوا صافي البنات، بقى الراجل هكاك راجع غير اللور، الحالة ديالو غادا وكتراجع، يعني ما كاينش واحد الوقيته ولا شوية المصاريف اللي تصرفوا راه ما نقول لكم شي. وها انت جريه تعس على الناس، ها انت بديتي كتخبي، كتقتل فينا، كتقتل في راسك، محروم من الفيتامينات، محروم من الماكلة الزوينة، محروم من الحياة السعيدة، محروم من بزاف د الحوايج باش تجمع، باش تدس، باش تبني، باش تكري، باش نطلعوا. المهم واحد الحالة ولادو مساكن، عرفتي يقطعوا لكم قلبكم، شتي يتيم ما تلقايش في ديك الحالة. وانا قلبي كيتقطع، امي ما لقات ليا جهد، خوتي كل واحد مكافي مع حياته، ما لقيت فين نمشي، ما قديت نخرج نخدم، ماشي ديال التكرفيس ماشي. المهم اش غنقول لكم، هو اصلا ما يبغينيش نخرج نخدم، عرفتي داك بخ الخاوي، هو قاتلك قال لك ما يرحم ما يخلي رحمه ربي تنزل. المهم ما علينا، صافي الحالة ديالو نعس واحد يعني واحد 10 ايام في la clinique، حالته حاله، بدا كيجبد الفلوس، بدا كيعطيني جيبي هادي، جيبي هاد الدواء، جيبي كذا، جيبي، يعني بدا كيتطلق بلا ما يحس. يلا انت بديتي كتجبدهم بلا خاطرك. ولكن البنات ما غاديش نقول لكم، شي بعض المرات كيبقى فيا، وشي بعض المرات كنقول فربما انتقام الله، لحقاش تقهرت لواحد الدرجة، والمراة ما تيكون عندها جهد، خاصة المراة اللي ما كتكونش خدامه. نصيحة من هنا اختي، لا بقيتي تكملي قرايتك وتخدمي وتكوني راسك عاد تزوجي كان احسن. انا بعدا هكا كنقولها وكنوصي العيالات، وهذا الشيء اللي جيت نشارك معكم، لان دوزت واحد المعاناة راه ما عاودت لا شوية لا بزاف، راه هادشي غير باختصار. المهم كيتوفى الراجل وكيديمو الامانة امانته، جاو حبابو، جات الدنيا. ماشي جاو، حنا اللي مشينا لدار والديه، درنا العزا، دفناه، مات الراجل ومشى، مات جيعان في كرشو، ماتوا حوايجو. عرفتي هذوك السوفيتمات التحتانيين البنات، واش تتقبى قد هكا، واحد الحالة، واحد التبهديل، واحد السراول مكحطين، تصبنوا وعاودوا عاودوا عاودوا عاودوا، كلاتهم الشمش. اش غنقول لكم، شتي الحلاق ما كيمشي حتى كيدير الشعر طبقه فوق طبقه، والموت الموت الموت الموت. الله يرحمه الا رحموه في عالو. داك الاول جاتني ديك الصدمة الاولى، عرفتي ديك الضربة الاولى ديال الموت، واخا كان مريض كنت مستبعده الموت. مات الراجل، تدفن، مشى في حالاته. واحد شوية بحال اللي فيقني، كنقول كلشي ديال الله صافي، واصلا ما تشويتش بزاف. يلا ديك الصدمة الاولى، باش ما غاديش نكون كذابه كنشارك معكم قصتي كما هي. المهم توقت، دازو دوك الايام، جريت في وراقي، جريت في مسائلي، رجعت ليا ال mandat. كانت عنده واحد الصنيديقه كنا حليناها، لقيت عنده الوراق المسائل، كانت عنده واحد المبلغ مهم في البنكه. هادشي وراه كنصرف على مرضو، يعني لقيت حصيصه يا البنات، والدار وال mandat ما نقول لكمش، يعني mandat صحيحه. عرفتوا البنات راه نقصوا ليا حيت كاينه الموت، وجاتني التعزيه، يعني جاني واحد المبلغ مهم ونقصوا ليا عاد في ال mandat حيت السيد صافي راه مات، يعني كينقصوا لك واحد المبلغ. ومع ذلك بقى لي واحد المبلغ مهم ومحترم، ما نكذبش عليكم. من موراه عشت اجمل ايام حياتي، كليت اللي عمري ما كليت، شربت اللي ما عمري شربت، فرشت داري، تساريت، خرجت، دوزت ال permis. الطوموبيل كانت كاينه، زعما الطوموبيل اللي كان داير لنا ليها غير ال bâche ومبندها لنا بحال العروسة. عرفتوا اش غنقول لكم؟ الحمد لله. غادي تقولوا لي عيب عليك وفين العشرة وفين اختي، وراها لا يكلف الله نفسا، الله يرحمه اختي لا يرحمه فعالو. انا كنقولها وتنعاود نقولها، لان قهرني ودوز عليا الجوع، كنبقى نلحس الكوكوطه البنات شي بعض المرات ديك البلول التالي، حيت عرفتي ما كان ما يتكل والكحيطه. ما كنمشي للديور كنشوف الماكلة، كنشوف الخير، كنشوف الناس، كنشوف حتى الناس البسطاء اللي ما في حالتهمش، كتلقاي طبيلته زوينة وعايش وكيتقاتل على الزمن، هو عنده. وحرمنا من بزاف د الحاجات. ولادي اش غنقول لكم، داك الاول شوية بابا مات بابا شوية نساوه بحال ما كاينش، هو اللي خلى راسو يكون هكاك، وكان خسر رزقو وعاش حياته، حيت جات الموت غادي يمشي وغادي يمشي ويخلي بلاصتو، وغادي تكون يعني نتفكروه. وبزاف ديال الحاجات ما نكذبش عليكم البنات، تقريبا بحال نسيناه، ما خلاش واحد الفراغ، ولا ما غاديش نكذبوا، بالعكس زادت حياتنا للقدام. ولادي كيلبسوا احسن لبس دابا، عايشين، درت لهم السوايع، ما كانش مساكن كيبغيو يقراو كيقراو ما شاء الله، ما كيعاونهم لا بالسوايع. على فين كبرنا حنا، على شنو قرينا حنا، سير تمشي تقرا الا بغيتي تقرا، شوف بابا سبرديلتي، ولا شوف حالتي، ولا شوف هادي بغيت هادي، على مال هاديك، وراه خصك باش تعلم تكون راجل. وراه البنات اش غنقول لكم، ما صافي دازت غير ديك السيمانة الاولى، وهذا في ديك الصدمة الاولى بالنسبة للوليدات نساو. عشت ايام تفنين. ونزيدكم، جات الوالدة ديالي عايشه معايا، حيت كانت غير مع خوتي وغير صابره مع عيالات خوتي، راكم عارفين، ما غاديش نقول لكم كل واحد بغى يعيش حر في حياته، كل واحد من حقه. والوالدة كانت عيات وكبرات شي شوية وهذا، وكانت شوية كتشد معاهم، جات وعايشة معايا وعايشة احسن عيشه. وهذا هو كما قلت لكم جريه التعس على النعس، بديتي كتخبي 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 حتى مشيتي بلا ما حسيتي وخليتيها. حنا دابا عرفتي عايشه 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 بخير، لابسه مزيان، واكله مزيان، الحمد لله والشكر لله. الله يرحمه اختي، الله يرحمه، الله يعرض له السلام. ونكذب البنات، هذا هو الواقع. راه بنادم اللي قاتل راسو راه كتحرم غير راسك انت، ودوك الفلوس اللي غادي تخلي راه ما كتعرف رزق من. عيش حياتك، ما تضيعش وما تكرفسش راسك وتكرفس اللي دايرين بك. الحمد لله وليداتي بخير وعلى خير، عايشين عيشه فنه. الدار كيفاش فرشتها، كنسوق طوموبيلتي ولله الحمد والمنة. وهو الله يرحمه. وهذا الشيء اللي جيت نشارك معاكم، ربما يسمعوني رجال يسمعوني، راه ما كاينلاش داك الجوع وداك التزقريم، سوا مرا سوا راجل. عيش يا اختي ما تزقرميش، وعيش اخويا ما تزقرمش، عيش ما تضيعش، ولكن عيش. راه العمر ما كيعطيكش فرصة، ما كتعرف النهار فوقاش يجي، لاش بنادم يقتل راسو. وهذا الشيء اللي كاين، وهذا الشيء اللي جيت نشارك معاكم، باش شحال من واحد ياخذ عبره، وشحال من واحد يستافد من هذه القصة، شحال من واحد يكون كيموت على الريال باش يجمع باش يدير، راه ما كتعرف الوقتاش مخبيه لك. عيش النهار بنهارو، يعني ما زوينش الضياع. ما زوينش الاسراف وغير اللوح وغير، وما زوينش الموت. يعني الواحد يعيش حياته، راه ما كتعرفين النهار فوقاش غادي يجي. صحاباتي ومتتبعاتي الزوينات، كما سمعتوا صاحبة القصة شنو عاودات، عرفتي قصة هي فيها شوية ديال شي بعض اللقطات فيها شوية ديال الضحك، حيت مسكينة راه لا حول ولا قوة إلا بالله. هادشي كتقول غير يعني قصة غير باختصار، زعما راه فعلا عندها الحق. عيش نهارك وعيش اللحظة ديالك، راه ما كتعرف النهار فوقاش يجي، ما كتعرفاش مخبي لك القدر. وحتى الا مشيتي تخلي واحد البصمة زوينة، واحد الحاجة زوينة في الاخر بالنسبة لعائلتك، بالنسبة اللي دايرين بك. راه شوفوا البنات، هو مات السيد راه ما تاثروش بزاف، راه غير حشمات تقول وقيله فرحت الله يعاونو. راه شحال من لحظة راه بيناتها، انا راه عاودتها، يعني القصة كنعاودها كما شفتها عند صاحبه القصة. يعني راه لا حول ولا قوة الا بالله. وها انت مشيتي وخليتي كله داك الرزيق، ها هي تبرعات، كلات مزيان، شربات، خارجه، عايشه وليداتها بخير. يعني صافي انت اللي كرفستي راسك، وانت اللي مرضتي راسك، وانت اللي ما عشتي حتى وحده. وها هما دابا خليتي لهم دوك الفلوس اللي كنتي كتموت عليهم، ها هما مبرعين بهم. ولاش على الانسان؟ عيش، كول، شرب، كما قالت ما يضيعش الانسان وما يقتلش راسو، لان الدنيا راه ما دايماش. وهذا الشيء اللي كنتمنى القصة تكون عبره لينا كاملين والبزاف ديال الناس. وهذا الشيء اللي كاين صحاباتي الغزالات، هنا كتكون القصة ديالنا سالات اللي غادي نختموها بالصلاة على رسول الله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا المصطفى.